سلام الغزالة ديالي كدايرين لاباس عليكم كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير كنتمنى تكونوا لاباس صحتكم لاباس كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم روتين جديد ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم. المهم روتين بسيط كيف ما عودتكم دائما البساطه مع سلمى. المهم كيف ما شفتوا المهم هنا عندي السرديل كنت دايره البارح. امتى درت اللاطه كنت دايره البارح لاطه تاع السرديل وبقاو ليا شويه السرديل هكا جبتهم من الثلاجه وغندي نديرو شراك غنديرو هكا شريكات صافي هو اللي غادا ندير للعشاء. المهم هادي تكون شي 7 بحال هكاك هو اللي غادا ان شاء الله نصايبو للعشاء. وغادا نصايب واحد شويه ديال عجينه ميني بيتزا. غدا درتها هكا غير عشوائي. درت الدقيق درت شويه سنيده شويه المليحه الخميره شويه زعتره شويه الزبده وواحد نص كاس ديال الزيت البلديه وواحد نص كاس الزيت الروميه صافي وعجنتها. واحد الخماره البنات صافي. غادا نصايب السرديل كيف ما شفتوا. غادا نقي الربيع ونصايب ليه الشرموله. واحد السيده قالت لي ويلي نتي عايشه بالسرديل ديما السرديل يا اختي اللهم لك الحمد انا لقيت السرديل كاين اللي ما لقاش والسرديل صحي وانا عندي فقر الدم السرديل يعني راه مزيان لصحاب فقر الدم. اختي اللهم لك الحمد ما عندناش وما خاصناش. السرديل ما تيتكالش وكل مره ورزقه. مره كاين السرديل مره كاين الحيمات مره كاين شبت الدجاج مره كاين الحوت مره كاين زيز مره وغير البنات بحال هكايا. الشيء اللي طلب في هذا الوقت يطلب غير صحيحته والله العظيم. الشيء اللي خطاتك صحيحتك والله ما يعقل عليك البشر. المهم كيف ما شفتوا صافي غادا نصايب السرديل. صافي نغسل يديا وندوز ان شاء الله باش نقرص الميني بيتزا. نضربها هكا بالدلاك ونقرصها ونقطعها وندخلها للفران حتى طيب ان شاء الله وانتم معايا. صافي البنات كيف ما شفتوا هنايا نقيت الربيع غادا نقيته وغسلته. غادا نقطعو نجيب هكا واحد الميس اللي غادا نقطع به ونعاودو هكا بالقراده نصايب بيتزا بقى ما صايبتهاش. نجبد القطاعه صافي غادا نقرد هذا الربيع ونصايب الشرموله ديال السرديل. ندير ليه هكا السرديل البنات انا غسلته قبل ما نصايبو يعني ملي صايبته ما غسلته ما حتى شي حاجه. صافي قطعت الربيع صافي ندوز هكا الزيت على البوطاجي نغسل يديا وندوز ان شاء الله للعجينه تاع البيتزا. المهم عندي هنا الفورس ولا عندكم الفينو ديروه. صافي نمسح سميتو بشي زويف وغادا نبدا نقطع ان شاء الله وندير في اللاطه. المهم العجينه تاع كيلو البنات كتخرج ليا شي 100 حبه من في هذا القياس ديال البيتزا. صافي ديري فورشيط ولا عندكم هاد سميتو ديال البيتزا تقبوا بها. صافي نبدا نقطع وندير في اللاطه صافي ونطيبها نصهدها ونخرجها حتى نبدا نعمرها عاد فاش نطيبها هكا حتى تحمر.
صافي. المهم هاد اللاطه كتوز ليا 20 حبه، غادي نعمرها وندخلها طيب وندوز نطلق واحده اخرى هكا نقطعها على ما طابت ليا الاخر، وغنبقى غاده بحال هكا حتى نساليها. والعجينه اللي كتشطي صافي غادي نجمعها ونعاود نسرحها بنفس الطريقه. ندوز ان شاء الله نصايب السردين. صافي غنجمع العجينه كيف ما شفتوا، هذيك العجينه اللي شايطه. المهم الغزالات ديالي راكم عارفين معزتكم عندي وراكم عزاز والله. صافي كيف ما شفتوا العجينه اللي شاطت غادي ندير لها هكا كويره، غادي نخليها هكا في الجنب. شعلت الفران. المهم نوريكم. عرفتي عجينتها كتجي زوينه، غير جربوا الطريقه ديروا هكا من البيتزا غير عشوائيه، يعني ما تديروش قياسات وديروا غير شويه الزيت، شويه الزيت البلديه والزيت الروميه وشويه الزبده ومليحه وشويه السكر خماره. صافي راه كتصدق زوينه البنات، عرفتي كتجي غزاله كلشي تيحمق على البيتزا ديالي. ايوا وصافي غادي نعمر لاطه ندخلها الفران. عاد فاش ان شاء الله نرجع معكم. المهم بنات صافي كيف ما شفتوا غادي دابا نصايب الشرموله ديال الربيع، ديال السردين درت الربيع، وحكيت واحد هكا واحد جوج راس تاع الثومه. المهم كامل ما عنديش، صيفط غير ايناس جابتو لي غير من الحانوت البنات. صافي درت ما بقاتش عندي رقامه خاصني نتقداها. صافي درت شويه تحميره غير شويه وشويه الحار، وصافي درت الحار ما غاديش ندير البزار والكمون وواحد شويه الحامض، عصير الحامض ولا واحد نص عصير حامضه. صافي وغادي نمليها وغادي نعمر هذوك السليديلات هكا بهاد الشرمولات. صافي هادشي اللي كاين. وغادي نقلي هكا غير واحد شويه الفلفله هي اللي غادي نقلي. صافي المهم هانتوما معايا. صافي غادي نسدر هكا السردين في هاد الكراده هكا ونبدا هكا نعمرهم كاملين عاد فاش ندير وحده على وحده. بهذا الشكل البنات. صافي حتى البيتزا راني ساليتها تقريبا. طيبت كل شيء. غادي نبدا نقلي. المهم ها هي كيف ما شفتوا كتجي رطبه وكتجي زوينه البنات، غير جربوها انا متاكده غادي يعجبكم. جربوا الطريقه العجيبه، ديروا داكشي غير عشوائي. المهم المره الجايه ان شاء الله نشاركها معكم. شفتوا البنات كي كتجي زوينه. خرجت ليا شي 120 حبه. كيلو الدقيق. ما عنديش الفينو، درت واحد شويه سميده. صافي هادشي اللي درت البنات. صافي شتو المهم صافي غادي نوصل لهذوك المعينات ان شاء الله. سردي الهوا يعني درت لي الشربوله، نوصل هذوك المعينات نحكو هكا بالتيتو جافيل. المهم هذا روتين مسائي، وغادي نفيق الصباح نجمع الدار ونضرب واحد السويقه للدار، نضرب واحد السيقه. المهم بديتو في الليل وكملتو النهار الاخر. صافي غادي درت هنا جافيل ودرت اوني وغادي نبدا نحك هكا في الكويسات وفي المينات.
هاكا نغسل المواعنات دابا باش ما يصبحوش ليا الصباح ويبقاو هاكا معرمين ليا في البوطاج. دائما نغسل المواعن هاكا بالليل باش الغد لين ما تكونش عندكم الروينه بزاف، يعني يلا تكافاو مع العجينه مع العجينه ومع الغدا، ماشي تصبحي على المواعن وعلى الروينه ما تعرفي النهار يدوز لك لا روب. المهم بنات نتوما كتشوفوا غادي نغسل هاد المواعنات ندوزهم. المهم انا ما عنديش المواعن، هاد المواعنات دابا اللي شقيت فيها. صافي صافي كيف ما شفتوا غادا نغسل هاد المواعنات نحيدهم عليا عاد فاش ندوز نبدا هكا نقلي في الحوت. صافي غنحك هاد لافابو هكا بهاد الشيته الحرشه. وغادي نشلل هكا هنا هاد البلاصه ونبدا نشلل في المواعنات صافي ونحيدهم حتى يتسقطروا، نزيفهم ونرجع كل حاجه لبلاصتها. ايوا البنات هذا ما كان دغيا كان هنا. المهم غسلت المواعن كاملين، دابا غنقلي هذاك شويه السردي صافي وندوز نحيد المواعنات تاع السرديل عاد فاش نتكاو هكا حتى الغد ان شاء الله ونضرب للدار واحد السياقه. صافي البنات درت هكا الزيت يسخن تقريبا سخن وغادي نبدا ندير صافي نحط الفلفله ونقطع فيها
ندير هكا نقطعو صافي. هاد السويته وجدت واحد القرعه المناض الله يجعل البركه لينا. هنا فرقة المناضة. ها؟ فرقة المناضة. يلا كتير.
البنات، هذا هو الشاي انا وايناس. المهم راه مغسولين، غسلت المقله اللي قليت فيها. غنجمع هاد البوطاجي حتى نتعشى ونغسل هاد المعانات تاع العشاء. المهم قليت شويه السرديل، ها هو خليت السرديل، درتو شريكات، دقت واحد الوحيده جلديده البنات. قليت واحد جوج فلفلات وفلفله حاره، ضروري انا كتعجبني الفلفله حاره مع الحوت. صافي ما قليت لا فريت لا حتى شي حاجه، غير فلفله والسردين صافي. وهاد الخيار درت معاه واحد المعلقه ديال سنيده وواحد شويه الزهر، وطحنتو في هذيك لاله فيتو. صافي البنات، هذا هو عشايا وقرعه المناضه. كاينه غير انا وايناس، يحيى ما كاينش في العربيه، منظر خدام، باقي ما طلع من المرسى. صافي نتعشاو ان شاء الله ونرجع معكم باش نجمع الكوزينه ان شاء الله. بنات البحث عشينا، غسلت المعانات تاع العشاء. اليوم الغد لين فقط هكا سير. بديت بالتسيق الاول، رديت الكوكو طيب، غدا نصيق ان شاء الله. كيف ما قلت لكم بديت هكا. رديت الغدا هو الاول. غدا نصيق الدار، نضرب له واحد الحكه نيت صافي. المهم نتوما معايا. صافي درت هكا التيت، درت جافيل. درت تيت ودرت جافيل، حكيت الكوزينه، ضربت لها واحد الحكه. صافي دابا خويت هكا الماء وغادا نشللها ان شاء الله ونكرطها باش نخرج هكا تسيقر وسط الدار حتى هي غادا نسيقها. صافي غادا نحكها غادا نخوي بعدا وسط الدار. غادا ندخل دوك اللحيف ونضارب هكا. وندخلهم الصاله عاد فاش ان شاء الله غادا نخوي هكا وسط الدار. وغادا نحك هكا ونحيد هكا، نقصو كيما كيقول نقصو شي فين يجي شي. المهم انتما معايا الغزالات ديالي. صافي البنات، الكوزينه ساليتها، كرطت حيت هكا داك التيس كامل وهذاك الوسخ. صافي غدا نكرطها ان شاء الله. راكم عارفين ما كنت درت هكا العيد ميلاد ديال سجده، وبقات ليا الروينه، بقات ليا صايبت الحلوى هنايا وداك الشيء. بقى لي الشوكولاته هكا في الارض وما صايبت. راكم عارفين الروينه تاع الحلوى وصافي. المهم الغدا سري طيب وغادا نحيد هكا نكرط الكوزينه عاد فاش نخرج نحك على برا. المهم بنات ساليت هكا، ساليت الكوزينه وكرطتها صافي، نشفتها، درت هكا سني كروه ونشفتها، خرجت هكا المراح. غادا كما قلت لكم راني خويته، وغادا ندير ليه هكا واحد الحكه حتى هوايا ان شاء الله. نحكو ونكرط هكا ونحك الطباليط، نحك الروا، ارجع الفراش هكا لبلاصتو عاد فاش نتغداو ان شاء الله. المهم انا فات نعم بيجامتي كيف مشيتو طويله. ندير جافي
صافي البنات غادا نكرط نحيد هاد الماء باش نشلل ان شاء الله نشلل صافي ونخلي الدار هكا تنشف ونخرج هذاك. راكم عارفين البنات التمرة ما تتساليش والروينه ما تتساليش. تقدم من هنا تعواج ديك من هنا. اللهم لك الحمد ما خرجنا حتى شي حاجه هاد الصيف. ما عرفتش يعني نقدر نخرجوا هكا من ورا العيد. المهم حنا كما كيقولوا في سفينه الله. الا كتاب نخرجوا غادي نخرجوا، ما كتابش حنا جالسين في الدار وصافي. هادشي اللي كاين البنات. صافي البنات انا نشفت كرت ونشفت. جمعت، حكيت حتى طوالت هكا حكيتها وصيغت هنا الروة. صافي الصالة مجموعة البيت حتى هو مجموع. جمعته بيت الفراش يعني بقى لي غير بيت النعاس فيها كالتصبيح خاصني نطويه ونقادو هكا في الماريو. كوزينه مجموعه ما كاينش لا موعد لا حتى شي حاجه، كاينه غير هذيك الطبيله هي اللي كاينه. صافي غادي نتغداو ان شاء الله ونرجع معاكم. صافي البنات كيف ما قلت لكم الدار مجموعه، يعني كلشي مقاد. بقى عندي غير بيت النعاس هكا مرون واحد شويه خصني نجمعو. الصاله حتى هي يعني كلشي مجموع. ما يمدرش فاش فقت جمعت الدار رديت واحد شويه البطاطا والزيتون. رديتها للغدا. صافي زديت عليها الكوكوط خليتها طيب ودزت للسياق. ماشي هكا ندير الحاجه ونساو. الغدا خصو يكون في الوقت والعشاء في الوقت يعني والكوتي في الوقت، ماشي نساو حيت عندنا الروينه. حيت غديت السياق اليوم ما غاديش ندير الغدا ولا البنات. المهم صافي البنات كيف ما شفتوا صافي حطيت مريقه. درت هكا غير شويه البطاطا والدجاج والزيتون. ايوا البنات صافي هذا هو غدايا. صافي غادا ندوز ان شاء الله باش نتغدى وصافي نغسل الميانات ونتكا واحد شويه حتى العشيه ونجمع هكا هذاك بيت النعاس. نحيد الحوايج هكا اللي مسخين نحيدهم واللي مصبنا نطوي نديرها في الماريو. ايوا البنات كنتمنى يعجبكم روتين. هذا الروتين المهم روتين بديتو البارح وكملته اليوم. كنتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم خلوها لي في التعليق ونبغي نقول لكم راكم عزاز وبزاف وبسلام عليكم. خليت لكم راحه ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو جديد وفي روتين جديد. بوسه كبيره ليكم.